اعمل حفلة في المغرب كنبغيك، وحنان قريبا في حفلة بالجزائر، وفي فيديو كليب حيتصور بالجزائر very very soon. شو شعوري وفي حد جايز جينيس؟ كتر خير الله، الحمد لله رب العالمين. يعني الاشياء اللي بتفوق التوقعات بنفرح لها اكثر من المتوقع فيها. جينيس. شو بتخبرونا يا عيوني؟ شو بتخبرونا يا حلوين؟ بعد بكرة بتنزل غنية مع النجم المصري الكبير اللي بعده، اللي بعد بعده 4-5 أيام، يعني بعد كم ساعة، يعني هيك يكون في حالة ترقب. في غنية حتكسر الدنيا إن شاء الله.